فيزا meilleure طريقه تجيبيها وشنو، غير تلحق دير في بالك بلي راك حراق، ابدا توالف ال rythme هذاك تاع حراق، ما تخالطش الناس، حوس على خدمه، دير les preuves تاعك، ما تحرقش les transports en commun. تقول انت normal ما يديروا لي والو، لا لا، يضربوك في amende خو، وغير تبسم يعرفوا شكون انت يا خو. صحاب الفيزا نقولها لكم ونعاودها لكم، بالك وانتوما غير تبصموا يعرفوا شكون انتوما، c'est bon. ما تقولش كاع الحومه راني طالع بفيزا، parce que تقدر ما تطلعش، تقدر في المطار يشوفوا معاك. كاين شحال من واحد جا طالع فيزا قال لهم كاع في المطار، مسكين لقاو له الف مشكل، يا في الجزائر يا هنا كي يلحقها ما يخلوش يدخل، مشكل كبير. علاش؟ العين، والعين تكزيستي يا خوتي، surtout في هاد العفايس. ما تهدرش، كي تلحق تصور وبعت لهم واش راك حاب، روح دير لهم فيديو في Sacré-Cœur، OK. واذا دخلت على اسبانيا بالفيزا تاعك، c'est normal تطلع لفرنسا بال train ولا بالبيس. هذيك الورقة تاع البيس ولا الورقة تاع ال train هذيك تقارديها comme preuve، هذيك شغل الدخلة تاعك لفرنسا، تسحقها ان شاء الله نهار تريقلي كوارتك. السلام عليكم والله يوفق الجميع.